جدعان؟ هو في ايه بجد والله؟ في ايه؟ احنا زهقنا. احنا زهقنا الى كل اهلاوي. هل انت ما زهقتش وانت قاعد مكانك كده؟ ما زهقتش من اداء النادي الاهلي اللي بقى يشيل؟ هو في ايه بجد والله؟ في ايه اللي حصل لنا؟ اللعيبه مالهم؟ ما بقاش في تفاهم خالص ليه بين اللعيبه؟ ليه دايما بنلاقي باصات كتير قوي غلط؟ ليه موديست ده ما مكتوب علينا بقى؟ ما خلاص بقى صفقه فاشله، نشوف غيره بقى. ايه اللي حصل؟ ايه اللي اتغير عن السنه اللي فاتت؟ ايه اللي حصل؟ اللي حصل في اداء النادي الاهلي؟ ليه البطء؟ ليه الاستسلام ده قصاد التعادل؟ ليه كده؟ ليه كده؟ ليه بقى اي فرقه تقابلنا دلوقتي بتقفل كويس خلاص ما بنعرفش نعمل معاها حاجه؟ نفس المشكله دي كنا بنواجهها قبل كولر، بس جه كولر غير النظام خالص خالص. بقينا بنهاجم من كل حته من كل اتجاه وبنجيب جوان عافيه. ايه اللي حصل بقى في الموسم التالي ده؟ مش عارف بجد والله. حصل حاله طرد دلوقتي، يا رب يا رب يعني تفيدنا بحاجه. بس انا شايف ان في حاجه مش صح. في حاجه بين اللاعيبه كده مش صح. حسين شحات النهارده عامل كوره، رقص راسه وعايز يعدلها لنفسه عشان يشوط، ما عرفش، فايه جه بصها لطاهر، بصها للراجل بتاع الجونه. ليه بقى يا عم شحات؟ ليه بقى؟ ليه ما بتكلمش على اللقطه دي بس يعني، انما احنا عندنا ميس باص كتير جدا جدا جدا. ليه بقى؟ ما حاجه تجنن يعني. ليه؟ ايه اللي حصل؟ نفس اللاعيبه دي كنا طايرين بيهم، نفس اللاعيبه دي. ايه بقى اللي حصل؟ ربنا يستر ونعدي الماتش ده وناخد النقط بتاعته. بس انا عندي 84 وما اعتقدش بصراحه. ما اعتقدش ان اداء النادي الاهلي باهت. اه احنا مهاجمين دايما طول الوقت، انما خطوره هجوميه على مرمى الجونه مش لاقيين. مفيش الكلام. يلا يا امام بقى، يلا يا امام بقى، حرام عليك يا امام والله. صعب. انا شايفها صعب.